كل سنة وحضراتكم طيبين. هناخد مع بعض النهاردة طقس جمعة ختام الصوم. كلنا عارفين إن الصوم ليه نغمتين، نغمة الأيام ونغمة اسمها السبوت والأحاد. فطقس جمعة ختام الصوم بيبقى فريد شوية، بيبقى نغمته واخد من نغمتين، مزيج من النغمتين، وعايز أقول لنا إن احنا هنختم الصوم بفرح. ففي رفع بخور باكر يصلى الطقس كما في السبوت والأحاد، لكن ناخد بالنا هيتقري فيها نبوات وهيتقري فيها الطلبة كما في الأيام بتاعة الصوم المقدس. بعد رفع بخور باكر في جمعة ختام الصوم يصلى صلاة اسمها صلاة الأنديل العام، بنصلي فيها 7 صلوات. الآباء الأولين كان بيجيبوا حاجة اسمها أنديل، عشان كده اسمه أنديل. الأنديل ده بيبقى فيه 7 شمعات. حد يسألني يقول لي طب ليه 7 فتايل؟ اشمعنى 7 فتايل؟ دول إشارة إلى كمال مواهب الروح القدس. الأنديل بنقول عليه سر مسحة المرضى، سر من أسرار الكنيسة. الرب يسوع المسيح أسس هذا السر عندما قال لتلاميذه اشفوا مرضى طهروا غرصا. والقديس يعقوب برضو أكد على هذا السر، بيقول أمريض أحد بينكم فليدعو خصوص الكنيسة فيدهنوه بزيت باسم الرب، وإن كان قد فعل خطية تغفر له. ونركز فإن كان قد فعل خطية تغفر له. فهنا عايز يقول لك إن هنا بيبقى فيه سرين، سر الاعتراف قبل سر مسحة المرضى. فالمفروض أبونا يهتم بنقطة إن هو ياخد اعتراف للشخص اللي هو هيتعمل له سر مسحة المرضى، بعد كده يصلي سر مسحة المرضى. فهنا يعتبر بنصلي سرين من أسرار الكنيسة ال7. فالمفروض بقى إن أبونا يلبس حاجة اسمها الصدرة، عشان ده سر من أسرار الكنيسة، فبيلبس اللبس الكهنوتي. يجب أيضا على الكاهن والمريض إن هم يكونوا صايمين، وأي حد تاني بيبقى حاضر الصلاة بيبقى المفروض إن هو مستعد وصايم. أما عن طقس الصلوات ال7، أبونا بيبتدي لسونيماس وأبانا الذي وصلاة الشكر في كل صلوة، وفي كل صلوة في أوشية. بعد ذلك في آخر صلوة اللي هي الصلوة ال7 بيبتدي يختم أبونا. بعد كده أبونا بيدهن الموجودين وبيدهن المريض بالزيت المقدس. بركة صلاة جمعة ختام الصوم والأنديل العام تكون معنا آمين.